انتبه، نأكله يوميا وهو سم قاتل يدمر الدماغ ويعطل الكبد والبنكرياس، يشل القولون، يسرب الأمعاء، يميت الخلايا، يسبب أورام ويسبب سرطان البروستاتا ومرض السكري بنوعيه، ويسبب أمراض القلب. فما هو هذا السم الذي يتناوله الجميع بدون علم ويسبب كل هذه الأمراض؟ ولكن قبل أن نبدأ، فضلا وليس أمرا، صل على النبي ودعمنا بإعجاب لنستمر بنشر المزيد من الفيديوهات المفيدة. وإذا كنت تناولت السكر أو الحليب أو اللحوم المجمدة أو المحليات الصناعية ولو لمرة واحدة في حياتك، ادعمنا بإعجاب واشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. في هذا الفيديو سوف نكشف لكم أشهر 10 سموم غذائية خطيرة على صحتك والتي يجب أن تطردها من بيتك. نرجو من جميع المشاهدين متابعة هذا الفيديو حتى النهاية لكي تعلم ما هي السموم الغذائية المخبأة في كثير من المواد الغذائية التي تقومون بشرائها والتي يجب علينا عدم إدخالها للبيت. كذلك سنعرض عليكم البدائل الصحية المتاحة والبديلة عن هذه الأغذية السامة والتي ستضر بك وبعائلتك. السم الأول والذي يستخدمه الجميع ولا يدركون مدى خطورته هو بديل السكر الصناعي. كثير من الناس يستخدم هذه المحليات ظنا منهم بأنها تناسب الحمية الغذائية أو الرجيم أو أنها لا ترفع السكر، والحقيقة أن جميع هذه السكريات الصناعية سواء كانت الإسبرتام أو السكرين أو السكرالوز فهي مشبعة بمادة الكلورين. هل تعرفون ما هي الكلورين؟ هذه المادة توجد في منظف الكلوروكس أو ماء جبيل والذي يوضع في بركة السباحة للقضاء على الجراثيم والفيروسات. لكن عندما تقوم باستهلاك هذه السكريات الصناعية يوميا، الكلورين سيقضي على البكتيريا النافعة في أمعائك مما يتسبب بحدوث خلل في جهازك الهضمي وسيؤدي إلى أعراض القولون العصبي والإمساك وارتشاح الأمعاء والالتهاب المزمن والأمراض المناعية. لذلك يجب علينا استبدال هذه المحليات الصناعية بأن نشرب القهوة والشاي بدون سكر، أو يمكن استبدالها بالسكريات الطبيعية مثل التمر أو سكر التمر أو سكر جوز الهند. السم الثاني هو الألوان الصناعية. الكثير من ربات البيوت يشترون هذه الألوان الصناعية الجاهزة من الأسواق لتلوين الأرز وتلوين الكيك، وهي موجودة في بعض الحلويات التي تعطى للأطفال. إن هذه الألوان الصناعية خطيرة جدا وخصوصا على الأطفال. لقد وجدت الدراسات أن هذه الألوان الصناعية تؤجج أعراض التوحد وفرط النشاط الحركي لدى الأطفال. السم الثالث هو المونوصوديوم جلوتاميت، يسمى جلوتاميت أحادي الصوديوم. هذا الملح الذي يضيفه إلى المرق والشوربة الجاهزة ومكعبات المرق لإعطائها نكهة لذيذة. كذلك فهي تضاف إلى رقائق البطاطا الجاهزة لإعطائها نكهة تجعلك تدمن عليها. إن استهلاك المونوصوديوم جلوتاميت يرتبط بالكثير من الأمراض والتي أهمها مقاومة الأنسولين والسمنة والتي يسبب السرطان. لذلك يا عزيزي المشاهد، احذر من استخدام مكعبات المرق والشوربة الجاهزة. استبدل مكعبات المرق الجاهز بالمرق الطبيعي والذي يتم صناعته في البيت. السم الرابع هو الدهون النباتية. للأسف يلجأ الكثير من الناس إلى استخدام الزيوت النباتية والمتمثلة في زيت الذرة وزيت الصويا وزيت الفول السوداني ودوار الشمس. هذه الزيوت للأسف غير صحية لأنها مهدرجة وغنية بالأوميجا 6 والتي تسبب الالتهاب المزمن ومقاومة الأنسولين. هذا الالتهاب المزمن هو الذي يشجع تكون الجلطات القلبية والدماغية. إن الزبدة والسمن الحيواني وزيت الزيتون هي البدائل الصحية لهذه الزيوت المهدرجة. السم الخامس هو الصويا ومنتجاتها، ولذلك لأن حبوب الصويا هذه الأيام معدلة وراثيا، وذلك لأن الصويا ومنتجاتها تحتوي على هذا التعديل الوراثي السيء والذي يسبب الالتهاب المزمن. كذلك فإن الصويا ومنتجاتها مليئة بالأستروجين النباتي والذي يعمل عمل الهرمونات. والبديل الصحي للصويا هو البقوليات والخضروات وحليب اللوز. السم السادس هو القمح ومشتقاته. القمح في هذه الأيام يختلف عن القمح قبل 50 عاما لأنه قد تم تعديل حبوب القمح وراثيا لزيادة كمية النشا فيها، وهذا يعني أن كمية الجلوتين المتوفر فيها قد تضاعفت بشكل كبير. إن تناول كميات كبيرة من الجلوتين يسبب خمول الغدة الدرقية والقولون العصبي وارتشاح الأمعاء. لذلك
ولذلك ينصح بالابتعاد عن القمح ومشتقاته، والذي يحتوي على تركيز عالي من الجلوتين صعب الهضم، والذي يؤثر سلبا على الأمعاء ويسبب الكثير من الأمراض. السم السابع هو الحليب ومشتقات الألبان. إذا كان مصدر الألبان هو المصانع التجارية أرجوك لا تستهلكها، أما إذا كانت الألبان مصدرها طبيعي وعضوي بدون إضافات أي هرمونات أو مضادات حيوية فيمكنك استهلاك منتجاتها بشكل آمن. كذلك فإن هذه أبقار المصانع يتم إعطاؤها أعلاف معدلة وراثيا ومبيدات حشرية مما يجعلها ضارة بالصحة، وبدلا عن ذلك يمكنك تناول حليب الماعز العضوي أو الحليب النباتي. السم الثامن هو الذرة. للأسف فإن كثيرا من محاصيل الذرة العالمية حاليا معدلة وراثيا، وهذا يؤثر بالتأكيد على جهازك الهضمي ويقلل البكتيريا النافعة في أمعائك، وقد يسبب ارتشاح الأمعاء والكثير من أنواع الحساسية. السم التاسع هو اللحوم الباردة، وهذا يشمل السلامية، صدر الديك الرومي والنقانق. جميع هذه اللحوم الباردة تعتبر سامة وغير صحية، وللأسف حتى هذه اللحظة لا نزال نرى الكثير من ربات البيوت يطعمون أطفالهم هذه اللحوم الباردة بشكل يومي ومستمر. هذه اللحوم الباردة غنية بنترات الصوديوم، يتم إضافتها للحوم الباردة للمحافظة على صلاحيتها، وللأسف فإن نترات الصوديوم تعتبر من المواد المسرطنة، ونحن نرى للأسف أن مرض السرطان صار ينتشر بشكل أكبر، وهذا قد يحدث بسبب هذه المركبات الخطيرة مثل نترات الصوديوم الموجودة في اللحوم الباردة. لذلك نرجو من الجميع التوقف عن إطعام الأطفال هذه اللحوم المصنعة. السم العاشر هو السكر الأبيض أو السكر البني أو السكر الصناعي. بشكل عام فإن السكريات للأسف يتم استهلاكها بكثرة هذه الأيام، والكثير من الأشخاص يعتمدون على إضافة هذه السكريات إلى المشروبات كالشاي والقهوة. لذلك يجب علينا جميعا قطع هذه السكريات وجميع المشروبات الغازية والحلويات وجميع الأطعمة التي تحتوي على السكر الصناعي، ولذلك لأنها تغذي فطريات الكانديدا وتشجع نمو البكتيريا الضارة في الجهاز الهضمي، وتساعد في القضاء على البكتيريا النافعة، وتسبب القولون العصبي وارتياح الأمعاء. لكن الأخطر من ذلك هو أن هذا السكر يغذي الخلايا السرطانية، لذلك يجب عليك تجنب السكر الصناعي تماما، وعليك استبداله بالسكر الطبيعي مثل التمور أو الدبس الطبيعي أو عسل المانوكا، ولكن علينا تناولها باعتدال. لا توجد بطاطس في حالتها الطبيعية سيئة بالنسبة لنا، لكننا نجعلها سيئة بسبب طريقة تناولنا لها أو عندما نقرر تناولها بطريقة خاطئة. لقد فجرت دراسة علمية حديثة قنبلة مدوية عن الوجبة الأساسية التي يعشقها الأطفال والكبار، حيث وجد الباحثون أن تناول البطاطس المقلية يرفع خطر الوفاة المبكر. لقد درس خبراء الوكالة الدولية للبحوث السرطانية عددا من المواد الغذائية، واكتشفوا أن مادة الأكريلاميد والمسرطنة موجودة بنسبة عالية في البطاطس المقلية ورقائق البطاطس، حيث أظهرت الأبحاث أن البطاطس المقلية والرقائق تحتوي على نسبة عالية من مادة الأكريلاميد المسرطن. هذا المركب الكيميائي ينتج بصوره طبيعية نتيجة تعريض بعض المواد الغذائية النباتية لدرجة الحرارة العالية. توجد هذه المادة تحديدا في اللون الأشقر أو البنية، والناتجة عن قلي أو تحمير أو شوي البطاطس على درجة عالية، حيث كانت المفاجأة أن أعلى نسبة لهذا المركب توجد في البطاطس المقلية والرقائق. البطاطس المقلية بالزيت في درجات حرارة عالية تطلق أيضا ما يسمى بالجذور الحرة. هذه الجذور الحرة تلعب دورا في التفاعلات الكيميائية وتسبب تلفا خلوي في الجسم. هذا التلف يؤثر على جزيئات الحمض النووية، وهو السبب الرئيسي لنشوء السرطان والأورام الخبيثة. دراسة صادمة. وجدت الدراسة حديثة نشرتها المجلة الأمريكية للغذاء السريري أن الأشخاص الذين يتناولون البطاطس المقلية مرتين أو أكثر في الأسبوع ترتفع لديهم فرص الوفاة المبكرة إلى الضعف مقارنة بالأشخاص الذين يتجنبون هذه الوجبة. تقول الدراسة أن البطاطس المقلية ورقائق البطاطس تحتوي على كميات عالية من الدهون الغير مشبعة والملح المضاف، مما يزيد من خطر الوفاة بسبب أمراض القلب والأوعية الدموية. لكن ما هو سبب الضرر الناتج عن البطاطس المقلية؟ يعود ضرر البطاطس المقلية في الزيوت الضارة والدهون المتحولة في البطاطس، والتي تسبب ارتفاع نسبة الكوليسترول في الدم مما يسبب أمراض القلب. لقد أكدت الدراسات أن الخطر يكمن في تناول البطاطس المقلية مرتين أو أكثر في الأسبوع، لذلك ليس هناك مشكلة في تناولها مرة أو أقل في الأسبوع. المشكلة على صحة الأطفال. البطاطس المقلية هي الوجبة المفضلة لدى الأطفال، ولذلك لأن الأمهات مشغولات للغاية ودائما ما يذهبن إلى الخيارات السريعة والسهلة. لكن ماذا لو كان صحة الطفل على المحك وهو أغلى ما لديك في الحياة؟ ألا تفكر مرتين أن طفلك يثق
في اختياراتك، وهو ليس في وضع يسمح له باتخاذ القرار، أنت تقرر له. فهل أنت على استعداد أن تكون غير جدير بالثقة؟ عندما يستهلك أطفالنا هذه الدهون السيئة، فهي تجعل الصفائح الدموية في دمائهم أكثر لزوجة، مما يجعلها تلتصق بجدران الشرايين وتسبب جلطات صغيرة. هذه الجلطات يمكن أن تؤدي إلى نوبة قلبية أو سكتة دماغية. لقد تم الإبلاغ أن السرطان لدى الأطفال أخذ في الازدياد، وخصوصا في الأطفال الذين تتراوح أعمارهم بين 2 إلى 4 سنوات. أضرار البطاطس المقلية: ارتفاع ضغط الدم. البطاطس المقلية لها دور في التسبب في ارتفاع معدل ضغط الدم، وهذا ما أثبتته الدراسات المختلفة. ينتج هذا عن كثرة مادة النشا والملح التي توجد في البطاطس، والتي تزيد من معدل ضغط الدم، فضلا عن وجود الزيوت المهدرجة الضارة بمعدلات ضغط الدم التسبب في السمنة. تناول البطاطس المقلية بشكل مستمر يؤدي إلى السمنة، حيث أنها تحتوي على الكثير من السعرات الحرارية. إن تناول 200 جرام من البطاطس المقلية يمد الجسم ب 610 سعر حراري، مما يتسبب في حدوث السمنة، وخاصة لدى الأطفال عندما تتناولها. هذه الكربوهيدرات سريعة الامتصاص، فإننا نضطر إلى استخدامها كطاقة على الفور، أو يتم تخزينها على شكل دهون. الإضرار بصحة القلب والشرايين: عليك التقليل من تناول البطاطس المقلية، والتي تتسبب في الكثير من المخاطر على صحة القلب، حيث أنها تحتوي على نسبة عالية من الكربوهيدرات والنشويات، ولأنها تمتص كمية كبيرة من الزيوت. هذا له دور في زيادة معدل الكوليسترول الضار في الدم، وزيادة ترسيب الدهون على القلب، مما يزيد من فرصة الإصابة بانسداد الشرايين والجلطات القلبية. زيادة السكر في الدم: البطاطس المقلية تساعد على تحول الكربوهيدرات النشوية إلى سكريات في الدم، ولهذا ينصح الأطباء بعدم تناول البطاطس المقلية لمرضى السكر، منعا لحدوث مضاعفات خطيرة. الكبد والكلى: تناول البطاطس المقلية بانتظام يعرض الكبد لمشاكل مختلفة، منها حدوث تغيرات في إنزيمات الكبد، كما أنه يصيب الكلى بالفشل الكلوي، فضلا عن الإصابة بأمراض الأمعاء وحدوث ارتجاع المريء، وهذا نتيجة احتواء البطاطس المقلية على كمية كبيرة من الزيت. المعدة والأمعاء: كثرة تناول البطاطس المقلية تسبب زيادة حموضة المعدة، وتزيد فرص الإصابة بالقولون العصبية والقرحة الهضمية. يرتبط هذا بشكل خاص بالأطعمة المقلية، حيث أن الزيت المستخدم في قلي البطاطس يتراكم على جدران بطانة المعدة، مما قد يزيد من إنتاج الحمض، ويحدث اختلال في التوازن. يؤدي نقص الألياف في هذه الأطعمة إلى الإصابة بالإمساك والبواسير. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.